حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم ب vlog جديد. اليوم وين رايحين سمر؟ هولندا، أسواق عربية موجودة بهولندا. طبعا هي بعيدة شوية، بس إذا واحد يريد يروح يتونس، ياخذ عائلته، يريد مسواق عربي عربي، يعني الفواكه حلوة هناك، البهارات تجنن هناك، يعني عبالكم داخلين سوق ببغداد هيك شي صدق عربي وصدق أجواء تجنن. راح تشوفوها اليوم بالفيديو، واللي يريد العنوان هماتين راح نقدر نخليه اياه اسفل الفيديو. هو هذا، تعالوا يعني. هذا ال vlog راح يبلش هسه. طارت طارت الطيارة طارت. وين ما تروحون؟ هاي شو تسوي سمر؟ سياقة. سياقة. بس شلع قلبنا هالمية هاي، شلعت قلبنا. ليش السوق يسوي؟ واخيرا كان وصلنا. واخيرا، يلا تعالوا. تعبنا. والله السياقة الطريقة بهولندا ساعتين. تعب. السياقة بهولندا متعبة، ما تقدر لا تمشي ولا شيء. بس هسه شنو؟ جايين نتونس. الأجواء تجنن كلها. ويانا. عبالك بالعراق احنا. دا طلعوا من الفيديو هون، ابوع عليكم ترى. وهنا باع المطاعم، طبعا اكو المطاعم بانواعها. هذا ايراني واكو عراقي واكو كل الدول موجودين. نجي بس على مود هاي اللقطة بس. بس هاي اللقطة أهم شي مال أهلنا. طبعا الأجواء هنا كلش كلش حلوة. وهنا محلات الكفرات، أنا طبعا عشق الكفرات. هنا ماما دا تشوف لنا كفر حلو. أويلي يابا، نرجع له نرجع له، أريد أشتري لي كفر هم بالتليفون. طبعا هذا السوق كلش كلش حلو. تعالوا شوفوا اليوم من ويانا، لولايتي. اي فدوة، طبعا طلعة ما تحلى اذا مو ليا ويانا. اويلي يابا، الزلابية مال اهلنا. اقول لكم انا ترى جعت هيجي، ما يصير والله. اريد اشوف لي مكان نروح نقعد ناكل، متحمسة هواي للاكل. اهم شي بطني. طبعا الاجواء ما احكي لكم عنها، كلش حلوة. تمنيتكم وياي كلكم، والاغاني والهاي اجواء كلش حلوة. اختاريت شنو اكل؟ اختاريت هاي، تعرفون انا كل ما اجي هولندا لازم اكل potato، تمام؟ فراح اشوفكم اللي اختاريته، انتظروا. تعرفون هذيك السنة هم جينا وهم طلبت من هذا المطعم نفس الأكلة اللي طلبتها، فدشي شو يسووها. طبعا هذا المحل هو هذا اسمه، أي واحد يجي لازم يطلب هاي ال potato اللي أنا طلبتها. طبعا فدشي مال أهلنا صدق، مال أهلنا لو ما مال أهلنا، إذا مو مال أهلنا مرجوعة، هذا أقول لكم. بعد ما أقدر. Yes please. طبعا الإنجليزي ما أحكي لكم عنه، يغرد. باع باع باع. Yes. شو احكي لكم حتى احكي لكم على كل خلاص. فهمني، طلع عربي. شنو هذا؟ سبزي. اويلي يابا، مال اهل، لا هذا مو مال اهل. مال اهلهم. مال اهلهم هذا، بس الشكل يخبل والخبزه صدق طيبه. العافيه يابا. كباب عراقي، وش متوفر بهذا السوق؟ وهذا طلبنا المندي، اطيب شيء بهذا السوق طبعا هو المندي. وين ما كلها تمن. حلو هنا الازياء الهنديه، بدلات عرس، كل شيء اكو بهذا المحل، كلش حلو. جماله جماله، اويلي يابا. Wow، هذا شقد حلو. لا هم اكو البدودات الصغار، بدلات اعراس، حتى مسدسات على ذاك ماما. هذا كلش حلو، حلو هذا لونه. هلا هلا، الاحمر هم حلو. حلو هذا سمر، المحل من جوا كلش حلو. تشوفون ذاك المعلق الاحمر يا هو هذاك. اصير هندية. تمام، شنو رايك تاخذينه؟ كتبوا لنا بالتعليقات. حلو. مال هنود. مال هنود طبعا. كلش كلش حلو هذا القوري مال هلا يابا. شنو زمنها من زين. ما احكي لكم طبعا عن الاجواء شقد حلوة هنا. تذكرون هذا المحل اللي صورت لكم اياه؟ طبعا متابعيني مال التيك توك يعرفون هذا المحل اللي كله ثريات حلو، عبالك اجواء رمضانيه. شوفوا الجمال. هنا الاجواء هذه كلش عجبتني الصراحه. هذيك المرة جينا بس مو هالقد تونسنا، كان وقت متاخر وهاي، بس هسه براحتنا. اويلي يابا. ماما، هذا شنو يسمونه؟ هذا يطحنون الجاز. حلو هاي الماكينة كلش. بس على هذا يسمونه. اه حلو. جمال الثريات حلوات، كلش حلو. يطن واهس. يا بابا، شعر بنات، شعر بنات، تعالوا تعالوا ناخذ شعر بنات، اهم شي شعر بنات. I want this big, big this. On a stick or in a bucket? And a bucket. Bucket? Yes, I have please. 2, 5, 8 or 15. Eight. 8? واخذنا شعر بنات. اويلي يابا. شكرا علاوي. Thank you. الله الله الله، هم تاكل شعر بنات ال princess مالتنا. لازم نذوقها شعر بنات. يلا ليلو. مامي نايم، هم طبعا دخلنا قسم المجوهرات. خلونا نشوف هنا سوق الذهب. يلا يابا، سوق الذهب. ويلي يابا، أنا ما أحب الذهب صراحة، هذا أقول لكم أبد ما أحبه، لا أعرفه ولا يعرفني. يلا شوفوا لنا محل نبلش بيه. شوفوا الأجواء ايش قد حلوة هنا. عمي يا بياع الذهب، كل الذهب بيش؟ بعيد كل البعد مني. ندخل هسه للخضرة وهاي السوالف. اويلي يابا اويلي، شوفوا شنو شفت. تعالوا، شفت الغالي والغالي. اويلي يابا، بكل مكان. هاي الخضرة الزينة. اليوم انتي امي هنا، امي تكيف واحد يديها بيجي السواق. إيه. نار كرزات انت غير عالم، مو حبايبي؟ مو بس انتوا عندكم كرزات، احنا عندنا كرزات مال اهلنا. وحدة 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 يا ما فتح البنات. اقول لكم اني اليوم راح اسمن بال5 كيلوات. ها نمشي وناكل، نمشي وناكل. باع العائلة السعيدة وين باعت؟ عالطرشي، عالطرشي. يا ويلي يابا، اني مو قلت لكم اليوم راح اسمن؟ شوفوا شنو لقيت، عوامة. انا قلت لكم اليوم راح اسمن بال5 كيلوات. تعالوا ناخذ عوامة حارة. وهنا قامت تحمص حمص. امي رادنا ترجمة. يا الله حبايبي، بعد ما اقدر. هالحجي قام يحط لنا اياها بمواعين. هي احلى شيء من ينقعها بالعسل، هذا احلى شيء. اويلي اويلي. لكم احنا العراقيين بكل مكان منورين، يعني بكل مكان منورين. طبعا هذا المحل اختصاص بهارات وشاي وصوص وعنبة، اشكال والوان، اشكال والوان بالبهارات العراقيه. ماما تعالوا خلينا ناخذ لنا شويه معجنات نسوي قوبين. احنا ما ناكل هذا، قلت بس نسوي قوبين، بس نتذوق، شوفها طيبه ولا لا. وبابا جاب لنا العوامه. يلا بابا طلع لي وحده، طلع لي وحده. طبعا العوامه هي وحاره، ما اقول لكم فشي ما لهنا. ذوقينا اياها ماما، شو رايك؟ تخبل. علي صوتك خلينا نسمعك. تهبل. تهبل يابا تهبل. تعالوا نكمل، بقى ناخذ طرشي. ها هسه نروح ناخذ طرشي. هنا اشكال والوان، اهم شي الطرشي يابا. يلا الاجواء طبعا كلش حلوة هنا حبايبي، واحد يتونس يغير جو. ها ماما بلشي. طبعا ماما هنا راح تدخل بعد ما تطلع، دا اقول لكم ها نظل ندور عليها. حاجة بلف، حاجة بلف، تعالوا حاجة بلف يابا، الكيلو بلف. شوف سمر جابت، خلينا نشوف سمر جابت. اويل يابا، وهاي الموطة برد برد. شكرا يابا شكرا. خجاز هاي يابا، طبعا هذا كلش طيب. هسه بدك تعال جنبي. هلا سمر. اويلي صار لي هواي ما سامعة الاذان، بس من رحت للعراق سمعت الاذان هنا، وهسه سمعته هنا. راحة نفسية طبعا من الواحد يسمع الأذان. ناخذ طرشي هسه زيتون أول شي، خلينا نتذوق أول شي وبعدين نختار. هذا يا ويلي هذا كلش حار وطيب وحامض، حار وحامض ما لهنا. وهذا هم اخذنا من عنده. طبعا اشكال الواحد يحتاج شنو يختار، بس هذني اطيب شي، هذا وهذاك الحار. اي واحد والمدخن هذا. أنا عجبني هنا، أنا أشوف الصايات كلش حلوة. wow هاي البيضة شقد حلوة، هاي أحلى بعد الأبيض. هاي السبح الجميلة، الكهرمان وما أعرف إيش، والقرآن والمسك وكل شيء، كل شيء واحدة تحتاجه موجود هنا. أشكال بنات أهل أوروبا، كل شيء هنا متوفر بهذا السوق. هنا أغراض المنزلية بالمواعين، الثريات، أشكال وألوان. قلت لكم هذا السوق يعني فد شي صدق مال أهلنا، كل شي بيه متوفر حلو. ساعات، صواني مال عزايم. جينا هنا الختامية، أهم شي الذرة. شكرا. أويلي يابا كلش طيبة، أنا من عشاق الذرة طبعا. هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعنا لكم ب vlog جديد. شوفوا من ويانا سمالية. وين رايحين اليوم؟ نقطف الفراولة. رايحين اليوم مزرعة الفراولة. فراولة. حابين ناخذكم ويانا ونشوف شو يصير هناك. تعالوا. واخيرا وصلنا، تعالوا اشوفكم الاجواء من جوا. باع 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 جمال. باعوا الناس هنا كلها تسوي، تخطف ماما. تتقطع. تتقطع aardbei فراولة. هذا هو المكان اسمه. شوفوا بابا شلون لقى. اي، ايش قد حلوة هاي. طبعا ما احكي لكم عن الجمال. اخذها يعني صار ساعة اياها بالعافية. بابا، عشان الفراولة تكون هنا وانتو تشيلوها. ايش قد حلو. واللي هي ويانا. اويلي، بعد جمال، ايش قد حلوات هذني فراولات. مثل هاي الفراولة اللي هنا اللي عندنا، وهاي الفراولة الصغيرة مالتنا ويانا. وهنا كان تخلص السلة مالتنا وراح نروح ندفع. تعالوا وياي. هاي ليلو، عالم الفراولة هنا. يلا تعالوا خلينا ندفع الحساب مالتنا. بعد جمال. Bitte schön. وهنا كانت تخلص الفراولة مالتنا. Danke. توت توت، خلصنا.